عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناة سميرة بلوك. مرحبا بكم، نتمنى تكونوا هاد العائلة زوينة وظريفه وتابعونا في القناة ديالنا ديما الجديد. هذا هو الكغاط اللي وجدنا ب les pâtes اللي كيجي زوين ورائع، ان شاء الله يعجبكم يا ربي. ما تنساوش ديروا لنا like والاشتراك يوصلكم الجديد ديالنا. هذا هو الكغاط كيفاش كيجي رائع كيف ما كتشوفوا. حنا غنقطعوا شوية باش تشوفوا معنا. ها هو كيفاش كيجي زوين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نتمنى الاحباب ديالنا ان شاء الله يزيدوا يكثروا ويشجعونا وتقبلوا علينا كناس عاديين بسيطة على قد الحال. نتمنى هذا الشيء اللي كنقدم لكم يعجبكم ان شاء الله يا ربي.